وين قبل؟ بالسعودية، بايران، اخوانهم بالماديه. قاعد يبيع سبح. هي صارت. مالك. يبيع سبح. شلون؟ قاعد يبيع سبح. يبيع سبح المالكي. والله الجمهورية. خلنا والله يصفيها ولا ام داني وين السبح؟ من السبح للرئاسة. مرة صفيها المالكي يولا هاي الوزراء اجتنا. ها؟ والله ما ادري. يصفيها يصير طقه ما طقه. هسه يفلت جوازك روح لايران او السعودية. لون امريكا. شلون اجت امريكا الساقطه؟ خايسة حسبهم سلمه. ايوه. ياكلون الفياله والعرابيد. وين الله جابهم لنا؟ وين الله جابهم؟ هسه يطلع المهدي ان شاء الله. المالكي طببهم. مصلحة مصلحة. مصلحة ايه. مصلحة خالي، مصلحة بين امريكا وبريطانيا، لان المالكي راح يجابه. ما خالي؟ علينا. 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 مكشوفة. مكشوفة بعد هي كشفت، خذوا انفيطاتنا ولبوه وطونا هاي الموبايلات. قبل ولا موبايل اقعد بنادم، ولا عباس ذاك الزلمة سبع قامت يرضون علي. ايوه علي. لما استوى علي الشيعة. تروا برا. ها؟ تروا برا. برا خذلوا خذلوا. يهددوهم الدورة. زين العفو، احكي لنا شوية بالانجليزي بدون زحمة. بس yes nice very good yes very good yes no nice برافو nice nice. مالكي. وعلى المالكي الدور علي راحوا يمشون. مالكي go. Good. Go go. Good. Good. Go, Good. go. Very good. Yes. Nice ground. مقتدى good. Good مقتدى سيدنا بن محمد، بس يذبحون القواويش. مثل حسين شلون؟ اي مثل جدي. مثل جد الحسين. والله. هذا صاحب الزمان رادوا يطلقونه بالدنيا وغاب. اي والله. هسه يطلع اليوم وين موت.